شرب ماينا يغزر بي، احنا اللي عشقنا نموت عليه. هلا هلا هلا. ونمشيله احنا الرد مالات بساع الزار، روح بنص لقاع الورد اليم تهنيله. يمك لو دقت غارة وعقيل تفزع طيارة، عشر ندور دوار وصلصل مثل بكل ليلة وانا الماضي. يا ولد، يمينك شمالك، شمالك يمينك. والله حلوة، بتعرف تحكي بطتنا بطت بطتكم. حلى الفنجان. والله كانوا يذبحونا. طب مين الميت؟ لازم فهمني. ما ودي اسمع منك ولا كلمه، تقعد ولا حرف. عظم الله اجركم، الله يرحم ما فقدته. يلا. الله يرحمه، كان رجل غانم. لازم كيف مات الزلمة؟ اسمع، انا سمعت انه طخ واجت الطلقة فوق عينه، منيح ما اجت عينه كان انقلع. اقول اركد يا ولد. ما اقوم اركض قدام الناس، هاي ها. الكل يشهد باخلاقه. لازم امتى بدي احكي؟ انا كل مرة بدك طلب تحكي. حارة أشف مغامرات. شريخ سشي شريف فقير ربيع. شباب اللي ما خاطبين لحد الآن، راح احكي لك شو راح يصير بيك من الطب على النسوان. انت ورا ما تخلص من يم الزلم تسلم عليهم ويقرون الفاتحة، يخابرونك يقول لك تعال تعال تسلم على خطيبتك، والطب عماتك يهلل لك، خالاتك يهوسلك، اهل العروسة يذبون عليك شكليت، بس ما تدري تحس انتقام لان يضربونك ضرب بهيج. شنو حرب هي؟ شنو جاي تضربون بي؟ يعني مشرك وجاي تضربون بي من فوق جبل احد؟ شكليت طشوه فوق وهو يقع عليه، شنو تضربني تفجني بيه؟ شكليته عاد هاي الكبار يصير كله هنا، يعني مو زي ما يطلع دم. فاول ما تطب يتلقونك مبروك مبروك، قلل الخجل يقرا مليون، الموبايلات والفلاشات كلها موجهة عليك، بحيث ما تدري تصفر تحمر، تسلم على هاي لو تسلم على هاي، بحيث تصد على هاي تقولها الله يبارك لك، تكملها يم هاي، بحيث الله يبارك لك تضرب بيها اثنين لازم. تفهم حبيبي؟ تروح تقعد يم خطيبتك كلها هيك، الزميتها، بوس راسها، قصة شكليت هاي، التليفون ما ينزل، التليفون هيك ويا ايديهم، يسولفون والتليفون وياهم يصورون، لازم لحظة بلحظة، اخذوا لهم صوره، ما ادري شنو، شربها عصير. وين ظل واحد يشرب خطيبته؟ مش اسف، انا ما كان قصدي والله. اقول لك عليك النبي، خلينا نعيش اللحظة مال حب من اول نظره، بس هذول الاجانب هم يوقع الكتب مالتها وهاي ويباعون على الثاني ويصير حب وهاي. عليك الله خلينا نقعد. والله خوش فكرة. إي يلا. والله. خلينا نقعد. اي، انا بالنسبة لي قاعد اصور، هاي عندي مصور. عندك مصور؟ اي، خلينا نعيش اللحظة هذه. يلا. بعد قلبي، اقول لك انا كلش اسف، ما كان قصدي والله. زين، اسألك سؤال؟ اي. تحبني؟ والله صراحة من اول ما وقع البطل انا حبيتك. ما تحبني؟ والله حبيت، ما كان قصدي هذا. تحبني؟ اي والنبي اموت عليك. ما تحبني؟ يا ابو هي قاعد اصور، صورنا واحنا ما ندري. تحبني؟ انا قبل لا. يا عمري. حباب. من اول ما عندك خروف ولا ببعت لك ال ex تاعي؟ عندك حيايق ولا ببعت لك عماتي؟ نحن لا نسهر لأننا مغرمون أو مجروحون، بل نسهر لأن الجو في الليل هادئ والإنترنت سريع. إلى الذين ينتظرون سقوطي، أنا لست سروال أختك. هذا حرمله حرمله، حشر عبد الله، روح على الحشر، روح على الحشر، انت تقول هذا. سفرة سفوري. الوطني الامريكي. بس باعوا منو شفت ابو شهاب. جيبه. جيبه. جيبه جيبه. جيبه جيبه. مشيني. أسي. Mr. Bombastic, Bombafan. Bombastic side eye, criminal offensive side.